ده رغيف سياحي ثمنه 2 جنيه، وده ابو ريال الجميل بتاعنا بتاع التموين. نسيبنا بقى من ابو 2 جنيه ونخلينا في الحلو بتاعنا. شفتوا الجمال؟ شفتوا الحلاوه؟ روش زي الفل. ده بسكويت يا جماعه مش عيش. طب ايه الحكايه بقى؟ وليه الرغيف الغلبان بتاعنا على قد حاله كده؟ شويه شاي في الخمسينه وتعال احكي لك الحكايه. الحكايه يا سيدي ببساطه اننا دايما شايفين ان اصحاب الافران حراميه وهم اللي بيسرقوا في وزن الرغيف. بس هل الكلام ده حقيقي؟ الحقيقه ان صاحب المخبز ده مظلوم في الموضوع ده شويه. الله، ده اللي هو ازاي؟ هحكي لك الحكايه. انت كمواطن من حقك يوصلك رغيف العيش المدعوم بوزن من 80 ل 91 جرام، لكن الوزن الفعلي اللي حضرتك بتستلمه بيكون من 55 ل 60 جرام. وده ليه بقى؟ لان المخبز ببساطه بيستلم حصته واللي بتكون على الاغلب 10 شكاير يوميا من المطحن، ناقصين 3 أو 4 كيلو في كل شكارة. طيب هيعوض الفرق ده منين؟ ما هو بص يا سيدي، علشان المخبز يفضل يستلم حصته من الدقيق يوميا لازم كل شكارة تطلع 725 رغيف. فعشان بقى يطلعوا كاملين ووزن كل رغيف تقريبا على السير 91 جرام، يبقى لازم وزن الشكارة 50 كيلو وبينضاف عليهم 25 كيلو مية على نص كيلو خميرة وملح علشان تطلع العدد المطلوب، علشان في الآخر يضرب على السيستم 725 رغيف لكل شكار. ولو كنت فاكر يا غلبان ان الخنصره بس بسبب وزن شكاره الدقيق، لا تبقى غلطان. مصاريف التشغيل دي الفلوس اللي الدوله بتديها لاصحاب المخابز مقابل ان هم بيصنعوا رغيف العيش بالدقيق بتاعهم اللي هم بيدوه لهم ببلاش، ودي 145 جنيه لكل شكاره. تعال بقى اقول لك اصحاب المخابز بيصرفوا كام لانتاج الشكاره الواحده في اليوم. تخيل معايا تشغيله اليوم الواحد لفرن بياخد حصه 10 شكاير بتحتاج لها اول حاجه 3 صفايح ونص جاز تكلفتهم 900 وشويه، ده غير بند العماله وده موضوع لوحده. عد معايا، عندك العجان بياخد له 100 جنيه، والاثنين اللي بعد السير قول بياخدوا زيه بقينا 300، والقطاع بياخد له 150، ده غير الخباز وسط الشغلانه يوميته لوحده ما تقلش عن 200 جنيه، غير ان عندك كل 10 شكاير بياخدوا 3 قوالب ونص خميره، ده غير الميه والكهرباء. الفلوس اللي باخدها بتوع التومين قد كده شهري، وصاحب الملك الله يحرقه بجزوسيخ على الايجار عليا. لو ما بعتش الدقيق بقى ده على اكل وانا رب عيال. طب بص، عشان ما تتوهش معايا في الحسبه الكبيره دي، انا هقول لك مصاريف التشغيل دي في اليوم تخش لها في كام. هي حوالي 1670 قول 1700، يعني الشكاره واقفه لها تقريبا ب 170 جنيه. ولما بتيجي الشكاره تتباع زي ما قلنا 725 رغيف في 20 قرش، صاحب المخبز بياخد في ايده 145 جنيه. يعني المخبز كده تقريبا يخسر ما بيكسبش. يا نهار ازرق. طب يعمل ايه بقى المخبز ده علشان يكسب؟ هنا بقى يجي دور الفهلوه، وهوب نقلل وزن الرغيف. اولا عشان نعوض نقص الدقيق اللي عندنا، ثانيا علشان صاحب الفرن يعرف يطلع له شوال ولا شوالين كده بره الفرن يبيعهم. ما هو مش سبيله ام عباس هو. ده غير بقى مفتشين التموين اللي بينطوا له كل شويه عايزين يتراضوا. احنا مش بنقول ان اللي بيعمله صاحب الفرن ده صح، لا دي سرقه ونصب وغش في الميزان، ولا بنقول ان وزاره التموين بقيادتها الحاليه مقصره، لان بصراحه في جهود كبيره منهم دلوقتي لكشف تلاعب المطاحن في وزن الدقيق وجودته عشان تساعد المخابز انها تعمل العيش بوزنه الصح وبجوده محترمه. ده كمان غير اجتماعات وزير التموين مع رئيس شعبه المخابز دايما علشان يحلوا المشاكل اللي بتواجه اصحاب الافران. بس بصراحه لازم شعبه المخابز مع وزاره التموين يحاولوا اكتر ويقربوا وجهات النظر اكتر عشان نوصل لحلول ترضي صاحب الفرن وتصب في مصلحه المواطن، عشان يتقدم له في الاخر رغيف عيش محترم. وحط تحت محترم دي مليون خط. سلام عليكم.